هاد الأيام كان رعد في مدينة الدار البيضاء مخيف بزاف بحال ليلة السماء كتدق على المدينة. باش تعرف علاش كان بهذا الحد خصك تفهم أولا شنو هو الرعد، وباش تفهم الرعد خصك تفهم شنو هو البرق. السحاب اللي في السماء اللي فوق راسك فيها من داخل بزاف ديال العناصر اللي هما قطرات الماء وقطع الثلج. ملي كتجي الرياح القوية كتبدا القطرات الماء والثلج والبارحين هابطين في هاد السحاب. هادشي اللي كيخلي هاد العناصر يتصادموا مع بعضياتهم وكيوقع احتكاك بين هاد العناصر اللي كتنتج الكهرباء. ملي كتقوى هاد الشحنه بزاف كتحول لشراره قويه كتكون بين السحابه والارض او بين السحابه والسحابه. هنا في هاد اللحظه كيبان واحد الخط في السماء كيضوي والسماء كترجع بيضاء. هذا هو البرق. ملي كيدوز هاد البرق كيسخن الهواء بسخونيه كبيره، تخيل كتوصل الحراره الى 30,000 درجه مئويه، يعني البرق سخون اكثر من سطح الشمس. هاد السخونيه كتخلي الهواء يتنفخ، وهذا الانتفاخ كيولد صوت قوي كنسميوه بالرعد. باختصار الرعد هو الصوت ديال الهواء ملي كينفجر بسبب السخونيه المفاجئه ديال البرق. دابا علاش الرعد بان مرعب في كازا؟ حيت تجمعوا ثلاثه ديال الحوايج في نفس الوقت. اول حاجه كازا قريبه للبحر حيت الرطوبه كتكون عاليه، هاد الرطوبه كتخلي الرعد يبان ثقيل وواضح وما كيضيعش دغيا. ثالثا العمران في كازا كيزيدوا البنايه في الزنقه كيديروا الصدى كيرجع الصوت وكيدور عليكم. هاد المره باش تعرف البرق واش قريب ليك ملي تشوف الضوء بدا تثم من 1 حتى 3 حتى كل ثواني تقريبا كتمثل كيلومتر واحد. الا كان الضوء اختفى قبل ما تكمل 3 راه كان قريب ليك بزاف. هادشي اللي كيخلي الرعد يبان مخيف. هاد الفكره اللي كتخلي الواحد يرهب. نفس السماء اللي كتشوفها هاديه نهار كامل تقدر في ثواني توريك شحال فيها ديال الطاقه وترعب المدينه كامله بمجرد احتكاك بسيط واقع في بضع ساعات.